من وين؟ وشنو كلمة ما يعرفونها لأهل منطقتك؟ هاي السؤال بنسأل الناس اليوم، رابع واحد أقوى جواب، من وين؟ من الرفاع بس أصلي في محرق. شنو كلمة ما يعرفونها لأهل الرفاع أو محرق؟ شنو معناته؟ العتبة اللي عند الباب. من وين؟ من الكويت. شنو كلمة ما يعرفونها لأهل الكويت؟ ولد خالتي. شنو يعني؟ يعرفون أهل الكويت. شنو معناتها؟ في الكومنتات. مسبة؟ لا مسبة. من وين؟ منام. شنو كلمة ما يقولونها لأهل المنام؟ دقيقة بس ما في جبع. دقيقة. زتات. شنو معناته؟ يعني بسرعة عجل. من وين؟ من الهملة. شنو كلمة ما يقولونها لأهل الهملة؟ الكلمات اللي يقولونها كلها بالميم، يعني موت مخبارة. شنو يعني؟ يعني اخوك شخباره، يعني بالميم، يعني لان واحد جاي من الهملة نبي احد ما يعرف هالشيء نتكلم بالميم، مو فاده. من وين؟ من الحسا. شنو كلمة ما يقولونها لأهل الحسا؟ امك. يعني شنو هو؟ يعني من صدقك. حسيت سب انا. لا. من وين؟ عراد. شنو كلمة ما يعرفونها لأهل عراد؟ صمايل. شنو يعني؟ صمايل يعني ذكرت شيء او ذكرت شيء كذي يعني. في صوهل. شنو يعني صوهل؟ يعني صارة.